السلام عليكم. غادي نكملوا هاد لا سيري دي فيديو ديال الثيرموديناميك. في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا لي تيب دي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك، يعني لي ترانسفورماسيون ايزوكور، ايزوبار، ايزوتيرم، ادياباتيك، وغادي نحسبوا ليهم لي كونتيتي دو شالور، لو ترافاي، لينيرجي، امبير حتى لونتالبي. دونك هاد الفيديو مهم مزيان، خاصكم تركزوا معنا. دونك شوفوا معايا غنبداو اشنا هي ترانسفورماسيون. دونك اول حاجه غنبداو شنو غنعطيو لا ديفينيسيون ديال اشنا هي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك. دونك ترانسفورماسيون ثيرموديناميك هي الباساج من واحد ليطا ديكيليبر فير ان اوتر ايطا ديكيليبر، يعني كتكون عندنا واحد ليطا 1. هاد ليطا باش كتميز ديال واحد الغاز ب بي 1 في 1 تي 1 لي فاريابل ديتا ديالها. غنمشيو لواحد ليطا 2، هذيك ليطا 2 فيها واحد بي 2 في 2 تي 2. او موان الا تبدل غير واحد، هاد العمليه الباساج من هاد ليطا لهاد ليطا كيتسمى ترانسفورماسيون ثيرموديناميك. ترانسفورماسيون ثيرموديناميك. شنو هما هاد لي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك اللي عندنا؟ غنشوفوا اول ترانسفورماسيون هي ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك واحد ترانسفورماسيون ايزوكور. شنو هي هاد لا ترانسفورماسيون ايزوكور؟ هي واحد ترانسفورماسيون كدار افوليم كونستونت. دونك بما اننا قلنا عندنا لي غاز بارفي، ما نساوش ليكواسيون ديتا ديال غاز بارفي بي في ايكالا ام ار تي. دونك الا بغينا من هنايا فوليوم كونستونت شنو كيعني؟ شنو هو الفوليوم من هنايا؟ الفوليوم راه هو ان ار تي سور بي. وشنو هي ان ار؟ ان ار راها ثابته، دونك تي على بي هو اللي غيكون ثابت، سو كي امبليك ان تي سور بي مهمه هذه تي سور بي ايكالا كونستونت. ياك؟ يعني تي 1 ماشي تي كونستونت ولا بي، هاد الرابور تي على بي هنايا كتساوي تي على بي هنايا، دونك تي 1 سور بي 1 كتساوي تي 2 سور بي 2. هاد لا كونتيتي كتبقى ثابته. دونك اول حاجه غنشوفو هو واحد الطراساج ديال واحد الدياغرام اللي كيتسمى دياغرام دو كلابيرون. شنو هو هاد الدياغرام دو كلابيرون؟ هو واحد الدياغرام اللي كنتراسي بريسيون اون فونكسيون دو فوليوم، يعني الداله اف دو اكس هي البريسيون والفاريابل هو فوليوم. يعني الا كان اكس اللي هو الفاريابل ديالنا كونستونت، هذه هي دونك مقارب غيكون عندنا بحال هكا افقي. دونك هذه افوليوم ايكالا كونستونت، الفوليوم ثابت. واش غنطلعوا الفوق ولا غننزلوا لتحت سا ديبون ديال البريسيون، واش غتكون عندنا الكومبريسيون غيكبر ولا البريسيون غادي ينزل. حنا غنشوفوها في لي زيكزيرسيس ولا بارتي ماجي. دونك اول حاجه غنشوفو هو لو ترافاي ديال هاد الترانسفورماسيون. دونك ترافاي ديال اش؟ ديال ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك هاد لو ترافاي اش كنعرفو حنا؟ لو ترافاي كيساوي موان بي دي دو في. الا كان الفوليوم ايكالا كونستونت، سو كي امبليك ان دي دو في ايكالا زيرو. الا عوضنا هنايا يعني الترافاي اليمونتير غيساوي زيرو، ولا كان لو ترافاي اليمونتير كيساوي زيرو، لا سوم ديالهم لو ترافاي كامل راه اش؟ زيرو. دونك عقلوا على اي ترانسفورماسيون ايزوكور راه لو ترافاي ايشونجي ديالها كيساوي شحال؟ كيساوي زيرو. دونك غندوزو للبارتي الثانيه هي لا كونتيتي دو شالور. دونك بالنسبه لا كونتيتي دو شالور قلنا عندنا دو فورميل. شكون هي لا فورميل الاولى؟ فارياسيون دو لا كونتيتي دو شالور كيساوي ام سي في دي دو تي بلس بي دي دو في، حيت حنا خدامين غاز بارفي، اولا لا كونتيتي دو شالور كتساوي ام سي بي دي دو تي موان في دي دو بي. دونك هنا لي فاريابل ديالنا شكون هما؟ التمبيراتور والفوليوم، هادو اللي فيهم دي هما لي فاريابل، وهنايا اللي فيهم اش؟ تمبيراتور اي بريسيون. دونك شكون هي اللي زوينه نخدمو بها هنايا؟ عندي فوليوم كونستونت، يعني هادي غطير للزيرو دي دو في ايكال زيرو. دونك سي ميو نخدم بليكواسيون 1. دونك ليكواسيون 1 اش غتقول لنا؟ لا فارياسيون دو لا كونتيتي دو شالور كتساوي ام سي في فوا دي دو تي. هاد ام سي في راه ثابت، دونك لا كونتيتي دو شالور شناهي؟ هي ام سي في لانتيغرال ديال دي دو تي. مناش؟ من تي انيسيال
كتب تي فينال دونك هي ام سي في تي فينال موان تي اي initial. Donc la quantité de chaleur MCV T final moins T initial. Donc il y a la quantité de chaleur في le cas ديال واحد transformation ايزوتherme. ما تنساوش ان هذه شنو كتسمى لا chaleur H massique. هذه راها chaleur massique. غتكون بالجول في الكيلوغرام موازن في الكيلفن موازن حيت هنا غنضربو في الكيلوغرام. دونك الا خدمتي فشي بارتي اخرى درتي ان سي في هاد السي في ديالك اللي غتكون في هذاك الا كانوا عاطينا بار كيلوغرام غنحطو هنا ام الا كان عاطينا بار مول غنحطو هنا ام ردوا البال لهادي دونك سي غنشوفو لا فارياسيون دو لينيرجي انترن بالنسبه لا فارياسيون دو لينيرجي انترن غنستخدمو البروميير برانسيب دو لا thermodynamique. Ce qui est le premier principe, ou la quantité de chaleur échangée plus le travail. Bima anna le travail égal à 0 fait le cas, l'énergie interne est la quantité. Donc delta I, H, est la chaleur. Ou la chaleur est MCV T final moins T I initial. Donc هذا فيما يتعلق بالترانسفورماسيون ايزوكور. إلا كان عندك شي اكزرسيس غتحقق لنا على اي ترانسفورماسيون ايزوكور تحقق لنا على واحد والرسم ديالها ولو ترافاي زيرو لا كونتيتي دو شالور ها هي لا فورميل او لينيرجي انتر ها هي اونكادريو. دونك مزيان غنمشيو دابا للترانسفورماسيون كيفاش دايره ايزوبار. دونك غنشوفو الترانسفورماسيون ايزوبار. دونك التيب التالي ترانسفورماسيون ايزوبار يعني هي واحد ترانسفورماسيون اللي كدار ا بريسيون كونستانت. شنو عندنا حنايا في البريسيون؟ ها هو من هنايا دونك البريسيون شنو هو؟ دونك بريسيون ايكال كونستانت. شنو كيعني هذا؟ بريسيون هو ان ار تي على في. دونك هذا ديجا كونستانت يعني تي على في هي لي كونستانت. يعني هاد لا كونتيتي كتبقى ثابته يعني تي 1 سور في 1 كتساوي تي 2 سور في 2. دونك هذه الاولانيه. دياغرام دو كلابيرون P en fonction de V. Donc le P constante, يعني دالة F de X constante. اللي غيكون horizontal. واش غيمشي في هذا لو سونس ولا غيمشي في هذا لو سونس على حساب ليكزارسيس واش الفوليم كيكبر ولا الفوليم تيصغر. المهم انه horizontal عندنا. غنمشيو نشوفو لو travail et la quantité de chaleur ou l'énergie interne de transformation isobare. Donc, بالنسبة لو travail, عندنا la pression constante. Donc, le travail, la H, ou le travail, ou moins l'intégrale de P fois D de V. بما أن P, la transformation isobare P constante, تخرج على برا l'intégrale. وراه الانيسيال هي الفينال P1 كتساوي P2. Donc, هي moins P, c'est normal ناخدو initial D de V, اللي هي H. V initial V final. Donc شنو غيكون عندنا هنايا الانتيغرال ديال هادي دونك لو طرافاي كيساوي موان بي انيسيال في فينال موان في انيسيال. وحنا لقينا لو طرافاي ديال ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك في لا كونتيتي دو شالور عندي الحق خصو نخدم بهادي ولا بهادي. شكون هي اللي فيها البريسيون؟ هي هادي. دونك الا كان البريسيون كونستونت غتانيلا لينا هادي. سا مارش. دونك لا كونتيتي دو شالور شناهي؟ هي ام سي بي D de T. Donc la quantité de chaleur est l'intégrale de MCP D de T. MCP تشابيتش MCP تخرج برا l'intégrale de D de T. مناش من T initial حتى لاش T final. Donc la quantité de chaleur est MCP T final moins T initial. مزيان. Donc, la variation de l'énergie interne. ديما قلنا عندنا البروميير برانسيب دو لا thermodynamique شي قلنا له يعني يا اما تقول لي انه لا فارياسيون دو لينيرجي انترن هي لا كونتيتي ياك تيدير لي زابليكاسيون نيميريك عندك هادي وعندك هادي غتجمعهم وغتلقى لينا اش لينيرجي انترن. سينو تقدر تحسب انديبوندون ان لينيرجي انترن بهاد ليكزيرسيس. حنا عارفين انه لينيرجي انترن ديما كتساوي ام سي في دي 2 دلتا عفوا تي ولا دي دو اي كتساوي ام سي في دي دو تي. هذا اللي كنسميو بروميير
loi de Joule. يعني quelle que soit la nature ديال transformation la variation de l'énergie interne كتعلق فقط بلا température. يعني هاد الفورميل صالحه quelle que soit l'énergie interne عندنا فورميل صالحه. يعني الا حسبناها بهاد الطريقه هذه زائد هذه راه اكزاكتومون غنلقى نفس النتيجه اللي غتخرج لنا. اصلا هاد الفورميل راه كاينه علاقه بين هذه وهذه. الا دخلنا غولاسيون دوماير حولنا السي بي للسي في راه غنوصلوا من هنا لهنا. حنا ماشي مجبرين اننا نديروا هذه العمليه. عندك لو شوا يا اما تخدم بهذه اولا غتخدم بهذه. Ça marche. غندوزو للترانسفورماسيون هنا. دونك غادي ندوزو لثلاثه اللي هي ترانسفورماسيون ايزوتيرم. ترانسفورماسيون ايزوتيرم هي واحد ترانسفورماسيون ا تمبيراتور كونستانت. دونك الا كانت تي بي في ايكالا ان ار تي. دونك تي شنو هي؟ دونك تي ايكالا بي في سور ان ار. دونك هذا راه ديجا كونستانت. يعني بي في هي اللي كونستانت. شنو كنقصدو ب بي في ايكالا كونستانت؟ يعني بي 1 P1 fois V1 اللي هي P initial fois V initial كتساوي P final fois V final. إلا بغينا نطراسيو الدياغرام دو كلابيرون فوليوم اون فونكسيون دو بريسيون شنو هي الدالة F دو X هي T كونستانت كاين P V إيكالا كونستانت. يعني البريسيون كيساوي كونستانت على V. كونستانت على V يعني F دو X كتساوي كونستانت على X. دالة واحد على X دايرة بحال هكا. دونك هذه هي ترانسفورماسيون ايزوتيرم. على حساب واش غيطلع الفوق البريسيون غيكبر ولا غينزل لتحت. دونك غندوزو لا غنكالكيليو لو ترافاي ديال واحد ترانسفورماسيون ايزوتيرم. كنعرفو ان لو ترافاي هو موان بي دو دو في. دونك هنا راه بريسيون ماشي كونستانت فاريابل. دونك لو ترافاي كيساوي هذاك البريسيون غنحيدوه وغنكتبو. شوفوا معايا من هنايا البريسيون الا بغينا شنو هو ان ار تي سور في. دونك غنحيد البريسيون وغنعوضو باش هذيك المواد ديالنا. دونك البريسيون هو ان ار تي سور في. هذه هي البريسيون فوا دي دو في. دونك الا بغينا لو ترافاي دابا هاد الكونتيتي هادي راها كونستانت. دونك هي موان ان ار تي لانتيغرال دي دو في سور في. دي دو في سور في من في انيسيال حتى لاش حتى الفي فينال اللي هي الالم. دونك لو ترافاي كيساوي موان ان ار تي ln في فينال موان ln في انيسيال اللي هي هنا راه كو سوا انيسيال ولا فينال بحال. دونك دبل في كتساوي موان ان ار تي ln في فينال على في انيسيال. دونك هذا هو لو ترافاي ديال واحد ترانسفورماسيون ايزوتيرم. ندوزو لبي اللي هي لا كونتيتي de chaleur. بالنسبة لا كونتيتي دو شالور دونك عندنا دو غولاسيون دي دو كيو كتساوي ام سي في دي دو تي بلس بي دي دو في. ولا فورميل الثانية اللي هي ام سي بي دي دو تي موان في دي دو بي. هنا راه تي كونستانت يعني خدمنا بهادي غتقانينا خدمنا بهادي غتقانينا. غنتوما غتلاحظوا ان المزيانة هي الأولى. دونك الا خدمنا بالاولى تي كونستانت دي دو تي ايكالا زيرو دونك كتولي عندنا لا كونتيتي دو شالور هي بي دي دو في. شنو هي بي دي دو في؟ هي موان لو ترافاي. دونك هي موان لو ترافاي. دونك لا كونتيتي دو شالور ديريكتومون هي موان ديال هادي هي ان ار تي انيسيال ln ديال في فينال سور في انيسيال ايكالا زيرو. دونك بالنسبه لا فارياسيون دو لينيرجي انترن دونك T égale à constante. نقدر نقولوا دلتا اي بروميير برانسيب Q plus H Q plus W. هذا البروميير برانسيب دو لا ثيرموديناميك. يعني عندنا لو ترافاي لاحظوا انه هذا هو موان هذا. دونك واحد ناقص الاخر جمعناهم شحال تعطينا زيرو. اولا نقدروا نقولوا البروميير لوا دو جول ام سي في دلتا تي. دلتا تي يعني ام سي في تي فينال موان تي انيسيال. إلا كانت تي كونستانت دلتا تي إيكالا اش زيرو. إلا كان دلتا تي زيرو دونك راه دلتا اي حتى هي غتساوي زيرو. لاحظوا معايا أنه في ترانسفورماسيون ايزوتيرم لا فارياسيون دو لينيرجي انترن هي اللي كتساوي زيرو. غندوزو لآخر ترانسفورماسيون بقات لينا اللي هي لا ترانسفورماسيون اش ترانسفورماسيون ادياباتيك. 4 ترانسفورماسيون ادياباتيك.
دونك في هاد ترانسفورماسيون ادياباتيك يكونوا فيها جوج ديال لي كونديسيون، يا اما الشرط الاول اشنا هو ولا جوج ديال الخصائص عندنا لا فارياسيون دو لا شالور كونتيتي دو شالور ايغال زيرو، وكيكون عندنا بي في اس غاما ايغال كونستونت، ماشي بي في الكل اس غاما، لا غير في غير على اس في اس غاما بوحدها، و بي فوا في اس غاما كونستونت. دونك الا كانت شنو كنقصدو بهذه، يعني بي 1 في 1 انيسيال اس غاما كتساوي بي فينال فوا في فينال اس غاما. دونك الا بغينا ما نخليش ايزوتيرم هنايا باش يبان لكم لا ديفيرونس، شوفوا معايا دابا بي اش كتساوي، هي كونستونت على في اس غاما. هاد غاما راه واحد كونستونت ديال غاز بارتيكول راه ديما كبر من واحد، ياك؟ دونك هاد العدد الا كان كبر من واحد المقام ديالو غيكون كبير، دونك بارابور ايزوتيرم تتهبط بالزربه، علاش؟ حيت المقام ديالها كبير. دونك هذه هي ادياباتيك. دونك لاحظوا لا ديفيرونس بين ادياباتيك، بزاف ما كيعرفوش لا ديفيرونس بين ادياباتيك و ايزوتيرم. ايزوتيرم كيكون لا بوم ديالها صغيره كتهبط بزاف بشويه، باغ كونطخ ادياباتيك كتهبط رابيدمون. دونك غادي نمشيو نحسبوا لو ترافاي. هنا لا كونتيتي دو شالور حنا عارفين ديجا انها تخرج لينا هي زيرو، غنمشيو نحسبوا لو ترافاي. دونك لو ترافاي ماشي بي في لي كونستونت، راه بي في اس غاما هي لي كونستونت. دونك اش غيولي عندي موان بي غنضرب في في اس غاما باش تبان لي ديك بي في اس غاما كونستونت، دي دو في سور وغنقسم على في اس غاما بحال ما درنا والو. دونك هاد لا كونتيتي هادي راها كونستونت. نقدر دابا ملي غنبغي نحسب لانتيغرال غتخرج لينا موان بي في اس غاما لانتيغرال ديال دي دو في سور في اس غاما، ياك؟ وغنحتاجو واحد رابيل في الماتش شنو كنعرفو، لانتيغرال ديال دي دو اكس سور اكس اس غاما الفا ولا غاما شنو هي؟ هي الانتيغرال ديال اش؟ ديال اكس اس موان غاما فوا دي دو اكس اللي هي 1 sur moins gamma plus 1 fois x اس moins gamma plus 1. دونك هي نفسها. هنا شكون هو الفاريابل ديالنا؟ هو في. دونك دبل في اش كيساوي؟ موان بي في اس غاما فوا اش. الانتيغرال ديال هذا هو موان غاما بلس 1 فوا في اس موان غاما بلس 1. مناش من في انيسيال حتى في فينال. هذاك الموان اللي كاين على برا نقدر ندخلها لداخل. دونك هذيك الموان هذه نحطها هنا. شنو غادي يولي عندي؟ وهاد الكسر غتولي هاد الموان غتولي غاما موان زان بي فوا في اس غاما. المره غنعوض بالفينال في فينال اس موان غاما بلس 1 الانيسيال موان في انيسيال موان غاما بلس 1، ياك؟ دونك هذا هو لو ترافاي ديالنا. شنو معانا؟ غنديرو واحد العمليه لو ترافاي. هذه راه انيسيال راهو اكزاكتومون هما الفينال. دونك كو سوا سميتها انيسيال ولا فينال. لاحظ ملي غادي نشرح شنو غادي ندير. غندير انيسيال فوا في انيسيال اس غاما مضروبه في اش في في فينال اس موان غاما بلس 1 موان. دابا غنسميها ملي غتكون مع هذه ملي كاينه مع الفينال نسميوها فينال، وملي تكون مع الانيسيال غنسميوها انيسيال، حيت راهم بحال متساوي غير باش يبان الاختلاف. دونك بي انيسيال فوا في انيسيال اس غاما فوا في انيسيال موان غاما بلس 1. هذه كل سور غاما موان 1. لاحظوا معايا ملي كيكون عندهم نفس الاساس اش كنديروا؟ كنجمعوا الاس. ملي غنجمعوا هذه مع هذه غتمشي موان غاما مع غاما تبقى بلس 1. دونك دو في اش كيساوي بي فينال. هذه في فينال تمشي هذه تبقى في فينال اس واحد ناقص الانيسيال موان غاما غتمشي مع هاد غاما غتبقى لنا بي انيسيال فوا في انيسيال اس واحد على غاما موان 1. وهذه هي ليكسبرسيون ديال اش؟ ديال لو ترافاي ديال واحد ترانسفورماسيون ادياباتيك. نقدر نقول واحد الحاجه بي في ايكالا ان ار تي. دونك الا كانت انيسيال ولا كانت فينال. دونك بي فينال في فينال راه هي ان ار تي فينال، ياك؟ و انيسيال ان ار تي انيسيال. دونك الا عملنا ب ان ار تولي تي فينال موان تي انيسيال سور غاما موان. هذه ان ار تي فينال موان انيسيال غاما موان 1. دونك هاد لي دوز اكسبرسيون راهم فالابل. غندوزو ل سي لا فارياسيون اولا باقي ما درناش لا كونتيتي دو شالور. حنا قلنا ديجا لا كونتيتي دو شالور راه شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو.
Q adiabatique, Q égale à 0. Ou C, la variation delta U, je n'ai delta U, il y a la quantité de chaleur plus le travail, c'est 0. Donc le travail, il y a NR, T final, moins T initial, sur gamma, moins 1. Ou là, tu as la première loi de Joule, ou MCV, T final, moins T initial. Donc il y a la variation de l'énergie interne des quatre les transformations des données.